الزريعه كيقولها زريعه الكلاوي ماشي زريعه السلاوي. وإلا عولتي على زريعه السلاوي راه الذكر ديالك غيبقى لاوي. ها زريعه السلاوي، هاي هذه هي زريعه السلاوي. حيت بعض الناس كيصاحبوا ما عندناش الزرارع، عندنا انواع ديال الزرارع وعندي انواع ديال العشوب، وانا راه عالم ديال العشوب وخبره ديال 25 عام، 25 سنة. ها باش نكونوا واضحين المشاهدين. زريعه الكلاوي ها هي زريعه الكلاوي، اسم على مسمى. راه سبحان الله العظيم راه بحال الكلوه، راه الشكل ديالها بحال الكلوه، شي الكلوه ديال البشر الشكل ديالها بحال الكلوه سبحان الله العظيم. قلت غير سبحان الله العظيم اللي خلق هاد العشبه، ما خلقتهاش انا وما ولدتهاش انا. هاد العشبه راه بحال الكلوه، مزيانه للكلاوي ومزيانه للنبوله ومزيانه حتى للبروستات. هادي مزيانه للكلاوي بالدرجة الاولى، الكلاوي مابقاوش كيصفيو الماء على الدم، مخيرة للكلاوي مجربه. مزيانه الحصير ديال البول مجربه، مزيانه الحريق ديال البول مجربه، التهاب في المثانه مجربه بال garantie. هاد زريعه الكلاوي، زريعه الكلاوي راه مزيانه لكم الرجالة. زريعه الكلاوي اسم على مسمى، اسم على مسمى زريعه الكلاوي. وكتكون بحال الجنين، بحال التيلاد اللي كيكون في الكرش، الجنين اللي كيكون في الكرش يلا عنده شهر شهرين راه بحال الجنين سبحان الله العظيم، بحال الخليقة ديال الله، بحال الجنين اللي كيكون في الرحم. شوفوها مزيان وبحثوا فيها مزيان. وراه حطيت واحد الفيديو ودرت واحد النمرة بالغلط، واحد النمرة عوض ندير 64 درت 65. الله يجازيكم بخير، ذاك الرقم مابقاوش تعيطوا فيه، راه الناس قالوا يا ودي راك غلطتي، وانا راه محيد ذاك الفيديو اللي فيه الزريعه ديال الكلاوي بالضبط اللي كتعالج هذا المشكل. المهم النمرة راه 06 64 21 21 25 باش نصحوا النمرة، 06 64 21 21 25. هذه هي النمرة ديال الشريف حسن العشاب. المهم زريعه السلاوي ها هي اللي قال لك ورينا زريعه السلاوي، هذه هي زريعه السلاوي. سكانيو عندكم باش تعرفوا، هذه زريعه السلاوي، هذه زريعه السلاوي، وهذه زريعه الكلاوي. هاد زريعه الكلاوي مزيانه حتى للقلاوي يا بنادم، مزيانه للقلاوي ومزيانه للذكر، مزيانه لكل شيء. هذه مخيرة، مزيانه للراجل ومزيانه للمراة. هذه زريعه الكلاوي، هاد زريعه الكلاوي. حتى الفولات، الفولات عندك الا كاين الفوله اللي تفرقعت، فوله مجموعة وفوله مفرقعه، كتسمى دوالي الخصيتين، كتولي عند الفوله مشتة، العروقه كاع ما بقاش مجموعة. البيضة، البيضة بحال كنقولوا البيضة الخامجه، ولات البيضة عنده خامجه. هادي راه مزيانه للخصيتين ديالك ومزيانه للفولات ديالك. الشريف حسن العشاب كيحط لك مواصفات اللي واعرين ومجربين. وهذه هي زريعه الكلاوي، هذه هي زريعه الكلاوي، هذه زريعه الكلاوي راه مخيرة. الناس اللي عندهم حريق البول، محصور من البول، كيمشي للطواليت 4 مرات 5 مرات، كتحابسوا البوله، كيمشي للطواليت كيبقى يتسنى في البوله، اولا كيبول 2 قطرات وما كيكملش البوله، وكيطلع السروال وكتجيه بوله ثاني اخرى، وكيعاود ثاني كيبول، اولا كيقطر في السروال ديالو، يعني بطل الصلاة، مابقاش كيمشي للجامع على قبل هذا المشكل. كيبول كيلقى السروال فسق، يعني عنده تقاطير البول، كيقطر ليه البول على الحوايج ديالو، هو ما كيدي ما كيجي، ولكن ملي كيطلع السروال ملي كيجي يقلب كيلقى السروال سارد بحال شي دري صغير باب حوايجو. هادي راه مزيانه لك اسيدي زريعه الكلاوي. وانتم كتمشيو عند العطاره، اللي كيبيعوا القرفه والسكينجبير، هذوك راه ماشي عشابه، هذوك ماشي عشابه. انتم سيروا قلبوا على العشوب عند الناس، عند اهل الاختصاص وعند مواليهم، وسيروا الاسواق الشعبية راه فيها الاعشاب الطبيعية وفيها العشوب الغابرين. سيروا عند العشابه الكبار، انتم كتمشيو عند العشاب صغيور ما عارف حتى وحده، لا فات الفيجل يدوخ والحرمل يدوخ، الشبه يدوخ، الشانوج، حب الرشاد، كيبيع الزعتر، خزامة، الشيح، كيبيع هذاك الشيء اللي باين على الريحان ورقة سيدنا موسى، هادشي اللي كيعرفوه. اما ملي تقول لي يجي عشبه اخرى تقول لي ظهر الفلفل، تقول لي الفلفل الكيني، تقول لي ظهر الكوزه، ذكر الكوزه، تقول لي اعطيني الزريعه ديال السدرة، ما يعرفهمش. تقول لي اعطيني زريعه الحب، يقول لك ما عرفتهاش. بحال ما هكا، تقول لي اعطيني زريعه عود الصليب، يقول لك ما عرفتهاش. هو ما عرفتيهاش، ما عرفتيهاش، ما عرفتيهاش، سد المحل، سير دير فراشه في الارض، ولا سير دير شي، دير بيع المواعن، سير دير بيع المواعن احسن لك. دير اثاث المنزلية، بيع مع العيالات، بيع الكيسان ديال الدجاج، المقارج، بيع الطباصل ديال الطوس، هادو مزيانين باينين. اما العشوب ما كتعرفش ليهم، ما عندكش ديرها بالاعشاب، ما تدخلش دير العشوب. اللي ناض كيعمر عشاب، اللي ناض يدير عشاب، يكتب عطار، عطار الخير، عطار هادي، وعطار مكتوبة قداش، عطار مكتوبة يقرا بنادم من، ولكن ملي كتدخل عنده ما كتلقى عنده حتى وحده. ملي كتدخل عنده اولا بدا يستهزئ بك، بدا يضحك عليك، لا حشومه صاحبي. بنادم راه مريض جا عندك، ما تضحكش عليه، ما تضحكش عليه يا صاحبي، ما تضحكش على بنادم. ولا ما عندكش البعرة قول لي ما عنديش، او سالينا، سكت، ما تقولش ما كايناش، ما كايناش وهاد العشبه ما كايناش ولدتها، الله يهديك. وقول انت اللي ما كاينش، انت اللي ما عندك والو، انت اللي مع الطال ما توزع، انت اللي ما عندك حتى وحده. ها هي المشاهدين، ها راه بحال الجنين، شوف بحال التيلات، سبحان الله العظيم، والله الا بحال الخليقة، بحال التيلات ديال الكرش. راه غيعرفوني العيالات وكيشوفوا هذا بحال التيلات، سبحان الله العظيم، الا بحال التيلات، بحال التيلات، بحال الجنين، وبحال الكلوه ديال البشر، وبحال الكلوه سبحان الله العظيم، كتشبه الكلوه 100%. واسم على مسمى، هذه راه كداوي الكلوه وكداوي النبوله، اختصاص ديالها هي المجاري، الجهاز التناسلي. حيت ملي كتمشي على الطبيب اش كاتب الطبيب؟ كاتب طبيب مختص في الكلى والمسالك البوليه، الكلى والمسالك البوليه، حيت الكلوه متابعه للنبوله، باش تعرفوا متابعه للجهاز التناسلي، خاص تكون في معلومة في ريوسكم. هاد العشبه مزيانه للجهاز التناسلي عامة، مزيانه للكلوه، مزيانه للبوله، مزيانه للبروستات، مزيانه للمثانه، مزيانه مخيرة بلا حساب، مزيانه للعرق ديال الحليب، مزيانه كلشي. هذه هوك هذه قضية الحاجة، مزيانه القضية الحاجة. والناس اللي عندهم القذف السريع راه وريتكم زريعه الحب حتى هي راه مزيانه. دابا ندير لها فيديو. المهم انا بغيت نصح غير النمرة، الله يرحم باكم، راه النمرة هي 0664 21 21 25، النمرة ديال الشريف حسن العشاب الصحراوي هي 06 64 21 21 25. فالواتساب صيفط لي audio في الواتساب، صيفط لي audio في الواتساب، غادي نجاوبك ان شاء الله. وراني عليا الدرك ومشغول، اللي ما جاوبتوش ما يتقلقش، ماشي ما نجاوبكش وتقلق وبدا تعاير. كتصيفط audio ما كنجاوبكش ربع ساعة ولا ساعة مكانيه ولا ساعتين كاع، كتعاود تصيفط audio اخر كتبدا تسب فيه، ايوا صافي سقلتي طلبتي الطم ولا صاحبي. وانت واش كاين انت بوحدك كتعيط لي؟ انت راك بوحدك صيفط لي audio، راه الالاف ديال البشر كنضل ندوي معاهم انا، راه باز قول باز هذا السيد، ورمضان وصايمين، راه ما يمكنش اصاحبي، راه لا يعقل. راه قدروني نقدركم، فهموني نفهمكم، خاصكم تراعيو الشريف حسن العشاب، ماشي تهلكوه. والشريف حسن العشاب قتلوه، صيفطوا الروضة وبقاو تلقاو شكون غيدير لكم باقه لكم، شكون غيدير لكم باقه لكم ملي غنصيفط الروضة باقه لك غيبقاو مراض. ايوا دبر مخك، دبر محيني. انا كنوريك كنقول لك تكيس على الشريف حسن العشاب، تكيست عليا راه لك ديما، ما تكيستيش عليا قال لك تكيس على حمارك بغيت تحج عليه، كيس على حمارك بغيت تحج عليه. ها هي الزريعه ديال الكلاوي، ها هي زريعه الكلاوي. انا راه كنوريكم داكشي، كنقول سيروا خذوا عند العشابه، خذوا عند العطار. ها هي زريعه الكلاوي، ها هي زريعه الكلاوي، ها هي زريعه الكلاوي، ها هي نوريها لكم مزيانه باش تسكاني. زريعه الكلاوي سكاني عندك، زريعه الكلاوي، ها هي زريعه الكلاوي سكاني عندك، زريعه الكلاوي، زريعه الكلاوي مزيانه اللي محصور من البول، اللي محصور من البول، اللي عنده الحريق ديال البول، اللي ما كيبغيش البول، البوله، اللي البوله ما تبغيش تخرج ليه، اللي كتخرج ليه البوله بالعذاب بالزيزوارات، اللي كتعطيه الحريق، اللي عنده الحريق في القلم ديالو والراس القدامي، هذه اللي عنده الحريق في الخصيتين ديالو، ها هي اللي عنده الكلوه مريضه، الكلوه فيها البرد، هادواك زريعه الكلاوي مزيانه للكلوه، مزيانه للنبوله. اللي عنده ال dialyse، ال dialyse كيدير ال dialyse، كدير ال dialyse مابقاش كيصفيو لك الكلاوي الدم مع الماء، ها هي والله تحسابي هذه مخيرة، هذه زريعه الكلاوي وداعا لل dialyse، ما غتبقاش دير ال dialyse باذن الله. زريعه الكلاوي، زريعه الكلاوي، زريعه الكلاوي، زريعه الكلاوي. كيفاش غنديروا لها الشريف حسن العشاب؟ ساهله، هذه غتشدوها غطحنوها، خذ 100 غرام، كنخذ غير 100 غرام، بدا غير 100 غرام، خذ 100 غرام طحنها، طحنها ترجع غبرة، ملي ترجع غبرة راه الداخل فيها واحد المادة بيضاء، انا غنوريها لكم دابا نقطعها باش نشوف هذيك المادة البيضاء هي اللي كتولي بيضاء، كتولي بيضاء. ها هي قطعوها هنا، اح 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 اح، جيت قطع ضربت صبعي، ولكن ماشي مشكل الرجال، ماشي مشكل المشاهدين، وماشي مشكل المرضى. ها هي شفتوا الشكل ديالها كيدير، ها هو الشكل ديالها الوسطاني كيكون بيض، شتيه انت غتاخذ هاد الوسطاني غطحنها، غتاخذ هاد الوسطاني غيخرج، هاد الوسطاني غيخرج بيض هذا، شتي هاد البيض، هاد البيض، هاد البيض راه دقه بطلة، هذا راه مخير، والماني مخيرة الماني، ويلي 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 الماني اللي ما بقاش عنده الماني، اللي قال لك كلت الدجاج الرومي وكلت هادي وكلت هادي وكلت، المهم ما عليناش من الغذاء ديالو، قال لك الماني ما بقاش عندي الماني قل، راه هي كتقوي الماني، ولكن ماش كدير مع الحليب ديال اللوز، الحليب ديال اللوز عقل، الحليب ديال اللوز، وهادي الحليب ديال اللوز مزيانه للماني، كتقوي الماني. المهم عشبه كاملة مكموله، سبحان الله العظيم، هذه عشبه كاملة مكموله، زريعه الكلاوي كاملة مكموله، وراكم غتجربوها وغتقولوا لي اش كاين، غتجربوها راه غتمشيو تشريوها، ماشي عندي، سيروا شريو واحد العطاره، انا كاينه عندي ماشي ما عنديش، ولكن سيروا شريوها، سيروا شريو واحد العطاره، سيروا شريو واحد العشابه، مني تلقاها باذن الله. ها هي زريعه الكلاوي بحال الكلوه سبحان الله العظيم، لا ما عرفهاش. تا سكاني صاحبي، سكاني التصويره وديها لي. انت مالك اصاحبي ما تسكانيش التصويره وديها لي، وريني باش تصدمو. قول لي جبد لي بحال هادي، قول هاد الزريعه خاصها تلقى عندك. زريعه الكلاوي، هي زريعه الكلاوي، زريعه الكلاوي، ها هي زريعه الكلاوي. قولي بغيت هادي زريعه الكلاوي. يلا الله يجيب لكم الشفاء وبالشفاء ان شاء الله. وديروا الوصفة راه مزيانه، ها هي ديروا الوصفة راه مزيانه. زريعه الكلوه، شتيها بحال الكلوه، كلوه كلوه، سبحان الله العظيم. وبحال التيلاد، بحال الجنين بالكرش، بحال الجنين ملي كيكون في البطن ديال الام ديالو.